بسم الله الرحمن الرحيم. أهلا بيكم معايا على قناة أميرة وكروشيه. يا رب تكونوا كلكم بخير وصحة وسلامة بإذن الله. النهاردة هننفذ مع بعض مفرش كروشيه بيضاوي شكله حلو جدا وسهل جدا وبسيط في شغل. أنا طبقت المفرش مرتين، مرة اشتغلت معاكي في الفيديو واشتغلت بخيط اليسيفا بلس وإبرة مقاس 2.5 الألومنيوم، والمرة التانية زودت في الطول واشتغلت بخيط غزل رقم 6 على فتلتين لأن الخيط رفيع جدا وإبرة مقاس 2.5 الألومنيوم. وانت ممكن تشتغلي المفرش بأي خيوط تكون مناسبة للمفارش زي خيط الغزل أو خيط حرير سلسلة، خيط مكرمية قطن، خيط قطن، الخيوط المتوفرة عندك. يلا بينا نبدأ مع بعض إن شاء الله في تنفيذ المفرش. وقبل ما نبدأ لو انت لسه جديدة معايا في القناة ما تنسيش تشتركي في القناة وتفعلي الجرس عشان يوصلك كل جديد، واكتبي لي تعليق قوليلي فيه بتتابعيني من أي بلد. يلا نبدأ على بركة الله. نبدأ بسم الله الرحمن الرحيم. أول حاجة بتعملي عقدة البداية وبتشتغلي 86 سلسلة، 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13. هتكرري كده لحد ما تكمليهم 86 سلسلة، واحنا هنا بنبدأ بطول المفرش، فلو حبيتي تزودي في الطول هتزودي بال13 سلسلة. أنا في المفرش الكبير اشتغلت البداية 151 سلسلة، زي ما انت شفتي كده طلع كبير معايا في الطول. انت هنا برضو لو حبيتي تزودي في الطول فبتزودي بال13 سلسلة. أنا هكملهم 86 سلسلة وارجعلك. أنا كده كملتهم 86 سلسلة، ولو حبيتي تزودي في الطول بتزودي بال13 سلسلة. السطر الأول بدايته بتسيبي أول 7 سلاسل، 1 2 3 4 5 6 7، وعلى 8 سلسلة تشتغلي عمود بلف. بعد العمود 3 سلاسل، 1 2 3، تاخدي لفة على الإبرة وتسيبي تحت 3 سلاسل، 1 2 3، وعلى رابع سلسلة بتشتغلي عمود بلف. 4 سلاسل، 1 2 3 4، تاخدي لفة على الإبرة وتسيبي تحت 4 سلاسل، 1 2 3 4، وعلى 5 سلسلة بتشتغلي عمود بلف. 3 سلاسل، 1 2 3، تسيبي سلسلة 2 3، وعلى الرابع عمود بلف. 3 سلاسل، 1 2 3، وتسيبي تحت 3 سلاسل، 1 2 3، وعلى الرابعة بتشتغلي عمود بلف. احنا عندنا في الأول بنشتغل تلت الغرزة اللي هي العمود، 3 سلاسل عمود. بعد كده هي دي الغرزة اللي بتتكرر معانا، عبارة عن 4 سلاسل عمود، 3 سلاسل عمود، 3 سلاسل عمود. هنكررها للمرة التانية، فهتشتغلي 4 سلاسل، 1 2 3 4، تسيبي تحت 4 سلاسل، 1 2 3 4، وعلى الخمسة بتشتغلي عمود بلف. 1 2 3، تسيبي تحت 3 سلاسل، 1 2 3، على الرابع عمود بلف. 1 2 3، على الرابع عمود بلف. كده قررنا الغرزة للمرة التانية، عبارة عن 4 سلاسل عمود، 3 سلاسل عمود، 3 سلاسل عمود. هتكرري 4 سلاسل، 1 2 3 4، وبتسيب تحت 4 سلاسل، 1 2 3 4، وعلى الخمسة عمود بلف. 1 2 3، تسيبي تحت 3 سلاسل وتشتغلي على الرابع عمود بلف. 3 سلاسل على الرابع عمود بلف، يعني المسافة اللي بنسيبها تحت نفس عدد السلاسل اللي فوق. 4 سلاسل كده بنكرر ونسيب تحت 4 سلاسل، على الخمسة عمود بلف. 1 2 3، وبنسيب تحت 3 سلاسل وعلى الرابع عمود بلف. 3 سلاسل على الرابعة عمود بلف. هي دي الغرزة اللي بتتكرر معانا.
1 2 3 4 وبتسيبي تحت 4 سلاسل. 1 2 3 4 ال5 عمود بلفة. 1 2 3 على الرابع عمود بلفة. 1 2 3 على الرابع عمود بلفة. نشتغل فوق 3 سلاسل، نسيب تحت 3 سلاسل. كده احنا كررنا ووصلنا لاخر السطر. احنا اشتغلنا في اول السطر العمود 3 سلاسل عمود، وقلتلك دول تلت الغرزة بس زايدين عمود. تمام. اما هنا بقى هنشتغل التلتين، يعني اخر السطر هتبقى تلتين الغرزة اللي هي هتبقى عبارة عن 4 سلاسل. 1 2 3 4 وبتسيبي سلسلة 2 3 4 وعلى الخمسة بتشتغلي عمود. 3 سلاسل. 1 2 3 وبتسيبي سلسلة 2 3 وعلى آخر سلسلة بتشتغلي عمود. فكده في آخر السطر اشتغلنا تلتين الغرزة اللي هما 4 سلاسل عمود 3 سلاسل عمود. أما في الأول اشتغلنا تلت منها اللي هو 3 سلاسل عمود، بس العمود هو بيبقى زيادة معانا. تمام. آخر السطر هتشتغلي 7 سلاسل. 1 2 3 4 5 6 7 وبتدخلي كده على العمود، على السلسلة اللي اشتغلنا عليها العمود، تشتغلي منزلقة. تمام. ال7 سلاسل دول هما الجنب البيضاوي، وال7 سلاسل اللي سيبناها في الأول هما الجنب البيضاوي. أما الجزء ده اللي احنا اشتغلنا فيه الغرزة ده الجنب اللي هو بيبقى مستقيم معانا. عدد الغرز بيبقى ثابت فيه، أما شكلها بيتغير في كل سطر. تمام. أما هنا في الجزء البيضاوي عدد الغرز بيتغير معانا، وشكل الغرز كمان عشان بيزيد منه عدد الغرز والمفرش ما بيتقوس معانا، وكمان بيدينا الشكل البيضاوي. احنا كده اشتغلنا السطر الأول، والسطر الأول كان سطر واحد بس. أما السطور اللي جاية هيبقى السطر في الدائري كله، يعني السطر هيبقى من هنا ومن هنا. تمام. احنا عندنا المفرش بيضاوي، فعندنا الجزء فيه بيتكرر مرتين، بيبقى جنب وبعدين بتكرر نفس الجنب هو، والجنب بيبقى عبارة عن جزء مستقيم اللي قلت لك ان الغرز بتتغير شكلها فيه لكن عددها ثابت، والجزء التاني بيبقى بيضاوي. تمام. فبيبقى الجزء مستقيم والجزء بيضاوي بنشتغله، وبعدين بيتكرر معانا هو في الجنب التاني جزء مستقيم وجزء بيضاوي. انا هعلم معاكي دلوقتي بداية السطر. تمام. فهنحط علامة لما هنيجي نرتفع على السطر. بداية السطر دي هتبقى بداية الجزء المستقيم معانا، وبعد كده بنشتغل ونروح نشتغل لحد ما نوصل للجزء البيضاوي. اللي هشتغله معاكي ده بيروح متكرر هو في الجنب التاني، يبقى عندك جزء مستقيم وجزء بيضاوي بنفس العدد ونفس الشغل. تمام. فاحنا دلوقتي هنبدأ في السطر التاني. هترتفعي سلسلتين باعتبارهم عمود اشتغلناه على العمود. بنرتفع سلسلتين بس. تمام. بس بتطولي ايدك وانت شغاله السلاسل. هتشتغلي 3 سلاسل. 1 2 3 وتشتغلي على العمود عمود. يبقى السطر معانا بيبدأ بالجزء المستقيم. هنحط بقى علامة هنا كده يعتبر على العمود، هنحطها كده على السلسلة الأولى. تمام. ده كده بداية السطر معانا وبداية الجزء المستقيم. لما هنيجي بقى نشتغل ونوصل للجزء البيضاوي ونلف بنشتغل بداية الجزء بقى التاني بنفس الطريقة كده. فانت بقى بتروحي بصة وشايفة اشتغلتي ايه وبتشتغلي زيه، عشان انا السطر ده هشتغله معاكي كامل، لكن ابتداء من السطر الجاي هشتغل معاكي جنب وانت بتكرريه هو في الجنب التاني. يبقى احنا هنا بدأنا بان احنا ارتفعنا سلسلتين باعتبارهم عمود واشتغلنا 3 سلاسل عمود على عمود. هتشتغلي في الغرزة هتبقى عبارة عن سلسلتين حشو جوه ال4 سلاسل، سلسلتين عمود على عمود، 3 سلاسل عمود على عمود، 3 سلاسل عمود على عمود. هي دي الغرزة اللي بتتكرر معاكي في الجزء المستقيم، عبارة عن سلسلتين حشو جوه السلاسل، سلسلتين عمود، 3 سلاسل عمود، 3 سلاسل عمود. انا هكررها معاكي مرة وانتي بتكرريها. تمام. بتبقى عبارة عن سلسلتين وبندخل جوه ال4 سلاسل نشتغل غرزة حشو، سلسلتين، يبقى السلسلتين حشو سلسلتين فوق ال4 سلاسل. اما هنا بقى في الجزء ده بيبقى عندك على العمود عمود، فوق ال3 سلاسل 3 سلاسل
على العمود عمود، فوق التلات سلاسل 3 سلاسل، وعلى العمود عمود. هتكرري في الغرزة كده لحد ما توصلي ان انت تشتغلي فوق ال4 سلاسل اللي هي الأخيرة عندنا اهي، هتشتغلي سلسلتين حشو وسلسلتين وحاجة. كمل معاكي. بعد ما كررتي ووصلتي للآخر اشتغلتي سلسلتين حشو جوه ال4 سلاسل، سلسلتين. هنشتغل عمود على العمود و3 سلاسل وعمود على العمود. تمام كده احنا وصلنا لحد آخر الجزء اللي هو المستقيم، كان آخره العمود 3 سلاسل عمود، آخره تلتين الغرزة. أما احنا كنا بادئين بداية الجزء المستقيم بالعمود 3 سلاسل عمود، اللي هو كان العمود عندنا ارتفاع السلسلتين. تمام. أنا عندي الغرزة اتكررت 5 مرات، 1 2 3 4 5، وفي الآخر اشتغلت تلتين الغرزة. انت كل ما بتزودي بال13 سلسلة بتزيد معاكي غرزة. تمام. وصلنا كده للجنب البيضاوي، جنب البيضاوي اللي بتزيد منه عدد الغرز، فهتشتغلي سلسلة وتدخلي جوه ال7 سلاسل. احنا كده هنلف ونشتغل في الدايرة. هتشتغلي 8 من العمود، ما بين كل عمود واللي بعده سلسلة. بتشتغلي بعد العمود سلسلة وتدخلي بقى تبدأي تشتغلي في ال8 أعمدة، عمود سلسلة كده، 2 سلسلة، 3 سلسلة، 4 سلسلة، 5 سلسلة، 6 سلسلة، 7 سلسلة، 8. كده اشتغلنا 8 من العمود، ما بين كل عمود واللي بعده سلسلة. قبل العمود الأول عندنا سلسلة، وبعد العمود الثامن بيبقى فيه سلسلة. تمام. يبقى احنا كده الجزء اللي هو البيضاوي اشتغلنا من بعد ال3 سلاسل عمود جوه كده، بدأنا بان احنا اشتغلنا 8 أعمدة، 1 2 3 4 5 6 7 8. عندنا هنا 8 من العمود و9 من السلسلة، 1 2 3 4 5 6 7 8 والتاسعة اللي هي ما بين أول عمود في الجزء المستقيم وما بين العمود التاني. تمام. هنبدأ بقى التكرار، يعني الغرزة بقى خلاص كده اشتغلنا الجنب الأول عبارة عن جزء مستقيم وجزء بيضاوي. بنبدأ نكرر الجزء بقى المستقيم. بدايته انت بتشتغلي على العمود عمود، وبعده 3 سلاسل، وبتشتغلي على العمود عمود وتبدأي في الغرزة. فهنا بقى هنحط علامة تانية. تمام. ان ده بداية التكرار معاكي، بداية الجنب الاول هتكرريه هو في الجنب التاني. انا هشتغل معاكي السطر ده زي ما قلت لك، ومن بعد كده بقى انت هتبصي على مكان العلامة تعرفي ان الجزء البيضاوي خلص، تبدأي تكرري في الجنب التاني. تمام. كده احنا اشتغلنا بداية الجزء المستقيم عبارة عن عمود 3 سلاسل عمود. بتشتغلي بقى في الغرزة سلسلتين حشو جوه ال4 سلاسل، سلسلتين عمود على عمود، 3 سلاسل عمود على عمود. يبقى ال3 سلاسل بيعدوا من فوق ال3 سلاسل. اما هنا سلسلتين حشو جوه ال4 سلاسل، سلسلتين. بعد كده بتشتغلي 3 سلاسل رقم 2 والعمود. هي دي الغرزة اللي بتتكرر معاكي. هتكرري بنفس الطريقة كده لحد ما توصلي ان انت تشتغلي فوق ال4 سلاسل سلسلتين حشو، سلسلتين عمود، 3 سلاسل عمود، يعني تقفلي لحد ما توصلي لنهاية الجزء المستقيم. كده انا كررت لحد ما وصلت لحد نهاية الجزء المستقيم اللي هو على العمود عمود، وبعدين 3 سلاسل وعلى عمود عمود. كده وصلنا لل7 سلاسل اللي هنشتغل جواهم ال8 من العمود، ما بين كل عمود واللي بعده سلسلة. فهتشتغلي بعد العمود سلسلة وتدخلي كده جوه السلاسل. هنا بقى هتاخدي الخيط ده بالشكل ده كده اللي هو خيط البداية، وتدخلي تشتغلي أول عمود وبعده سلسلة. الخيط ده هتاخديه تحت الشغل، وبعد كده هتقفليه تحت الأعمدة. كده اشتغلنا عمود سلسلة، كده 2 سلسلة، 3 سلسلة، 4 سلسلة، 5
سلسلة 6 سلسلة 7 سلسلة 8. كده اشتغلنا 8 من العمود، ما بين كل عمود واللي بعده سلسلة، ما بين العمود اللي بعد ال3 سلاسل والعمود الأول من ال8 فيه سلسلة، وما بين ال8 والعمود اللي هو هنا عندنا بقى ارتفاع سلسلتين بيبقى فيه سلسلة، ما تنساش. تمام. هنا بقى هتدخلي على تاني سلسلة من سلاسل الارتفاع اللي بنعتبرهم عمود، وهيبقى باقي عندك بعدها 3 سلاسل، هتقفلي بمنزلقة. كده اشتغلنا السطر التاني. زي ما انت شفتي كده السطر التاني اشتغلناه في الداير عبارة عن جزء بيضاء، جزء مستقيم وجزء بيضاوي بنكرره هو في الجنب التاني. تمام. الخيط ده بقى بتظبطيه كده، وبعدين بتقفليه تحت الأعمدة حلوة عشان ما يتركش منك، وبتقصيه. ودلوقتي هنشتغل السطر التالت. السطر التالت بدايته بتبدأ بالجزء المستقيم، وده بيبقى بداية التكرار معاكي من فوق العلامة كده، يعني هتبصي كده تلاقي العلامة تبدأي تكرري من أول العلامة. هتشتغلي في الأول ارتفاع سلسلتين باعتبارهم عمود، اشتغلناه على العمود، بتشتغلي سلسلة وتدخلي جوه ال3 سلاسل تشتغلي عمود، سلسلة وعلى العمود عمود. فاحنا كده اشتغلنا 3 من العمود، ما بين كل عمود واللي بعده سلسلة، فعندنا 3 من العمود و2 من السلسلة. هنا بقى هتشتغلي 4 سلاسل، 1 2 3 4، وتشتغلي على العمود عمود، يعني ال4 سلاسل بيعدوا من فوق السلسلتين حشو سلسلتين. دي كده الغرزة معانا 4 سلاسل، عمود على عمود، سلسلة، جوه ال3 سلاسل بتشتغلي عمود، سلسلة، على العمود عمود، سلسلة، جوه السلاسل عمود، سلسلة، على العمود عمود. تمام. فاحنا كده عندنا 5 من العمود بعد ال4 سلاسل، عندنا 5 من العمود، 1 2 3 4 5، ما بين كل عمود واللي بعده سلسلة. هنكرر، انا هكررها معاكي مرة وانتي بتكرريها هي لحد ما توصلي لحد الاخر. هتشتغلي كده لحد اخر الجزء المستقيم، يعني هتشتغلي 4 سلاسل يعدوا من فوق السلسلتين حشو سلسلتين، وعلى العمود بتشتغلي عمود وسلسلة، جوه ال3 سلاسل تشتغلي عمود، وده كده تاني عمود وسلسلة، على العمود عمود، كده 3 وسلسلة، جوه السلاسل عمود، كده 4 وسلسلة، وعلى العمود عمود. فكده بقى عندنا 5 أعمدة. فالغرزة عبارة عن 4 سلاسل، 5 من العمود، ما بين كل عمود واللي بعده سلسلة. بتبدأي بقى تكرري. تمام. هتكرري كده لحد ما توصلي ان انت هنا توصلي لنهاية الجزء المستقيم، تشتغلي 4 سلاسل، عمود، سلسلة، عمود جوه السلاسل، وعمود. بعد ما كررتي ووصلتي لحد نهاية الجزء المستقيم، فبقى عندك عمود، سلسلة، عمود، سلسلة، عمود، زي ما كان عندنا في أوله. تمام. بعد كده بقى هنشتغل في الجزء البيضاوي. هنا هيزيد عدد السلاسل وهيبقوا 2. هتشتغلي من بعد العمود اللي على العمود بتشتغلي سلسلتين، ونبدأ نشتغل على كل عمود من ال8 عمود وبعده سلسلتين. كده 1 وبعده سلسلتين، 2 وسلسلتين، 3 سلسلتين، 4 سلسلتين، 5 سلسلتين، 6 سلسلتين، 7 وسلسلتين، 8. كده وصلنا للعمود الثامن، بتشتغلي بعده سلسلتين، 1 2. تمام. يبقى احنا كده بدأنا بالسلسلتين من بعد العمود اللي على العمود، واشتغلنا على كل عمود عمود بعده سلسلتين، وبعد الثامن اشتغلنا السلسلتين. هيبدأ بقى معاكي التكرار بقى. لما تشوفي العلامة كده تعرفي ان انت هتكرري من اول ما بدأنا السطر لحد الجنب البيضاء. تمام. فهتشتغلي على العمود عمود، وبعده سلسلة، جوه ال3 سلاسل عمود وسلسلة، وعلى العمود عمود،
كده بقى عندنا 3 من العمود، ما بين كل عمود واللي بعده سلسلة 4 سلاسل، وبتكرري بقى بنفس الطريقة. يعني هيبقى عندك 5 من العمود، ما بين كل عمود واللي بعده سلسلة. هتكرري ولما توصلي هنا كده هيبقى عندك عمود سلسلة عمود سلسلة عمود، وبعد كده بقى بتشتغلي سلسلتين و8 من العمود، ما بين كل عمود واللي بعده سلسلتين، وتشتغلي آخر سلسلتين، وهنيجي نقفل السطر مع بعض. تاخدي بالك كده عشان ما تتلخبطيش، تبصي على العلامة اللي هي في أول السطر، وبتكرري هو من بعد العلامة اللي هي عندنا بعد الجزء البيضاوي. تمام. آخر السطر التالت بعد ما كررتي اللي اشتغلنا في الجنب الأول هو في الجنب التاني، واشتغلتي بعد العمود التاني سلسلتين، بتقفلي بمنزلقة على تاني سلسلة، وبيبقى عندك بعدها سلسلة اللي هي الفرق ما بين العمود والعمود اللي بعده. وده كده شكل السطر عندي. السطر الرابع بدايته بتبدأ معانا من الجزء المستقيم، وده كده بيبقى بداية التكرار معاكي من أول العلامة، يعني من أول السطر هترتفعي سلسلتين، فلما بتيجي تكرري بيبقى بدلهم عمود، وبتدخلي كده جوه السلسلة تشتغلي عمود على العمود، عمود جوه السلسلة، عمود على العمود، عمود. فكده بقى عندنا 5 أعمدة باعتبار إن السلسلتين عمود، 1 2 3 4 5. هتشتغلي بعد كده سلسلتين، دي كده الغرزة معانا، سلسلتين، وجوه ال4 سلاسل بتشتغلي غرزة حشو، سلسلتين، وهنا بقى بنشتغل على العمود، عمود جوه السلسلة، عمود على عمود، عمود جوه السلسلة، عمود على العمود، عمود جوه السلسلة، عمود على العمود، عمود وجوه السلسلة، عمود وعلى العمود، عمود. كان عندنا تحت 5 من العمود و4 من السلسلة، فبقى هنا عندنا 9 من العمود، 1 2 3 4 5 6 7 8 9. بعد كده بنكرر الغرزة. تمام. اللي هشتغله معاكي ده هو اللي بيتكرر معاكي. هتشتغلي سلسلتين، وبتدخلي جوه ال4 سلاسل تشتغلي غرزة حشو وسلسلتين، سلسلتين حشو سلسلتين، وهيبقى عندنا هنا 9 أعمدة. هنشتغل على كل عمود عمود، وجوه كل سلسلة عمود. فكده عمود 2 3 4 5 6 7 8 9. يبقى الغرزة عندك عبارة عن سلسلتين حشو سلسلتين وبعدهم 9 أعمدة. بتكرري كده لحد ما توصلي لحد نهاية الجزء المستقيم. هيبقى عندك سلسلتين حشو سلسلتين و5 أعمدة، يعني أوله 5 أعمدة وآخره 5 أعمدة. أول الجزء المستقيم 5 أعمدة وآخره 5 أعمدة. هتكرري كده ونيجي نشتغل الجزء البيضاوي. بعد ما كررتي ووصلتي لحد آخر الجزء المستقيم اشتغلتي 5 أعمدة. تمام. كده وصلنا ان احنا هنشتغل في الجنب في الجزء البيضاوي. هتشتغلي هنا 3 سلاسل، يعني هيزيدوا سلسلة عن السطر اللي تحت. كان سلسلة بقوا 2، هنا بقى في السطر هيبقوا 3. 1 2 3، وبتشتغلي على أول عمود، عمود، تلات سلاسل، 1 2 3 على التاني عمود، 1 2 3 على تالت عمود، عمود، 1 2 3 على الرابع عمود، 1 2 3 على الخامس عمود، 1 2 3 على السادس، 1 2 3 على السابع عمود، بتشتغلي عمود، 1 2 3 وعلى الثامن بتشتغلي عمود. بعد العمود الثامن بتشتغلي 3 سلاسل، 1 2 3.
ده كده الجزء البيضاوي عندنا. هنبدأ بقى التكرار من أول ما هتشوفي العلامة كده على أول عمود في الجزء المستقيم، بتبدأي بقى تشتغلي نفس التكرار اللي اشتغلناه من أول السطر. هتشتغلي كده 5 أعمدة على العمود عمود، جوه السلسلة عمود، على العمود عمود، جوه السلسلة عمود، على العمود عمود، وتكرري بقى سلسلتين حشو سلسلتين 9 أعمدة. ده كده بداية التكرار معاكي من أول العلامة. هتكرري كده ولما توصلي للجزء البيضاوي بتشتغلي 3 سلاسل، عمود 3 سلاسل، وبتكرري كده لحد ما تشتغلي ال3 سلاسل اللي بعد العمود الثامن. آخر السطر الرابع بعد ما اشتغلتي ال3 سلاسل اللي بعد 8 عمود بتقفلي بمنزلقة على تاني سلسلة من سلاسل الارتفاع. السطر الخامس بدايته بترتفعي سلسلتين وبتعلي ايدك كده وانت شغالة السلسلتين، بعدهم بتشتغلي سلسلة، هتسيبي عمود وعلى العمود اللي بعده اللي هو يعتبر تالت عمود بتشتغلي عمود سلسلة، وبتسيبي عمود وبتشتغلي على العمود الخامس عمود. فكده بقى عندنا 3 من العمود و2 من السلسلة. هتشتغلي بعد كده سلسلتين حشو على غرزة الحشو، سلسلتين، عمود على أول عمود، سلسلة، تسيبي عمود وعلى العمود التالت عمود، سلسلة، تسيبي عمود وعلى العمود الخامس عمود، سلسلة، تسيبي عمود وعلى السابع عمود، وسلسلة، وتسيبي عمود وعلى التاسع اللي هو آخر عمود معانا بتشتغلي سلسلة. فكده الغرزة عبارة عن سلسلتين حشو على الحشو، سلسلتين، وعندنا 1 2 3 4 5 من العمود، وعندنا 1 2 3 4 من السلسلة. هي دي الغرزة. هنكرر، هتشتغلي كده سلسلتين 1 2 وبتشتغلي حشو على غرزة الحشو، سلسلتين، وبنشتغل على 9 أعمدة على أول عمود عمود وسلسلة، وبنسيب العمود اللي بعده عمود سلسلة ونسيب عمود ونشتغل على اللي بعده عمود، سلسلة ونسيب عمود ونشتغل على اللي بعده عمود، سلسلة ونسيب عمود ونشتغل على اللي بعده عمود. فكده عندنا 5 من العمود ما بين كل عمود واللي بعده سلسلة. هي دي الغرزة اللي هتتكرر معاكي لحد ما توصلي لآخر الجزء المستقيم اللي هو هيبقى عبارة عن 3 من العمود ما بين كل عمود واللي بعده سلسلة بنشتغلهم على ال5 أعمدة. تمام؟ هتكرري كده ونرجع نكمل. بعد ما بتكرري بيبقى عندك آخر الجزء المستقيم زي بدايته 3 من العمود ما بين كل عمود واللي بعده سلسلة. ده كده شكل عندك. تمام؟ هنشتغل دلوقتي في الجزء البيضاوي، فهتشتغلي 4 سلاسل، يعني كانوا سلسلة بقوا 2 3 هنا هيبقوا 4، 1 2 3 4 وعمود على أول عمود، 1 2 3 4 عمود على التاني، 1 2 3 4 عمود على التالت، 1 2 3 4 عمود على الربع، على العمود الخامس بتشتغلي عمود و4 سلاسل، 1 2 3 4 على السادس عمود، 1 2 3 4 على السابع عمود، 1 2 3 4 وعلى الثامن بتشتغلي عمود. بعد العمود الثامن بتشتغلي ال4 سلاسل، 1 2 3 4، ويبدأ بقى معاكي التكرار من أول ما اشتغلنا في الجزء المستقيم لحد آخر السطر، لحد الآخر، يعني من أول كده ما بدأنا السطر هتبدأي بقى تشتغلي نفس التكرار، عمود على أول عمود وسلسلة، تسيبي عمود وعلى التالت عمود وسلسلة، وتسيبي عمود وعلى الخامس عمود،
وسلسلتين حشو على الحشو، سلسلتين، وهو ده بقى اللي بيتكرر معاكي بدايته من اول العمود تمام لحد ما بتشتغلي التمانية من العمود، ما بين كل عمود واللي بعدهم 4 سلاسل، والاخر بيبقى عندك 4 سلاسل. هتكرري كده من اول العلامة لحد العلامة التانية تمام، اخره هيبقى 4 سلاسل بعد العمود التاني. اخر السطر الخامس بعد ما كررتي واشتغلتي ال4 سلاسل اللي بعد تامن عمود بتقفلي بمنزلقة على تاني سلسلة، ويبقى باقي عندك بعدها سلسلة. السطر السادس بدايته بترتفعي سلسلتين، 1 2، ودول بنعتبرهم عمود اشتغلناه على اول عمود. بعدهم بتشتغلي 3 سلاسل، 1 2 3، وبتسيبي العمود وبتروحي على تالت عمود تشتغلي عمود. فكده اعتبر اشتغلنا عمود 3 سلاسل عمود، وده كده بداية التكرار معاكي، بيبقى عمود 3 سلاسل عمود في أول الجزء المستقيم. بعد كده بتشتغلي 4 سلاسل، 1 2 3 4، وتشتغلي على العمود عمود 3 سلاسل، 1 2 3، وتسيبي عمود، وعلى العمود اللي هو التالت بتشتغلي عمود 3 سلاسل، 1 2 3، وتسيبي عمود، وعلى العمود اللي هو عندنا الخامس بتشتغلي عمود. دي كده الغرزة عبارة عن 3 سلاسل عمود، 4 سلاسل عمود، 3 سلاسل عمود، 3 سلاسل عمود. هنكرر، هنشتغل 4 سلاسل، 1 2 3 4، بيعدوا من فوق السلسلتين حشو سلسلتين، وتشتغلي على أول عمود عمود وبعده 3 سلاسل، 1 2 3، تسيبي عمود، وعلى التالت بتشتغلي عمود و3 سلاسل، تسيبي عمود، وعلى العمود الخامس تشتغلي عمود. هي دي الغرزة معاكي تمام، 4 سلاسل عمود، 3 سلاسل عمود، 3 سلاسل عمود. هتكرري كده، وعندك هيبقى في آخر الجزء المستقيم هيبقى عندك عمود 3 سلاسل عمود زي أوله تمام. هتشتغلي كده ونيجي نكمل. بعد ما كررتي ووصلتي لآخر الجزء المستقيم عندنا في الآخر 4 سلاسل وعمود على عمود، 3 سلاسل عمود تمام. ده كده الشكل عندك. هنشتغل بقى في الجزء البيضاوي، فهتشتغلي في الأول 4 سلاسل، 1 2 3 4، يعني نفس عدد السلاسل اللي في السطر اللي تحت. هنا بقى اللي هيزيد معانا إن احنا هنشتغل على كل عمود عمودين بدل ما كنا بنشتغل عمود. 1 2 4 سلاسل، 1 2 3 4، وعلى العمود التاني عمودين، 1 2 4 سلاسل، 1 2 3 4، عمودين على العمود. على كل عمود من ال8 بتشتغلي عمودين وبعدهم 4 سلاسل، عمودين 4 سلاسل، 1 2 3 4، عمودين 4 سلاسل، 1 2 3 4، على العمود عمودين 4 سلاسل، عمودين على العمود 4 سلاسل، عمودين على العمود. كده احنا وصلنا لتامن عمود، هنشتغل عليه عمودين وبعدهم 4 سلاسل، 1 2 3 4. فكده عندنا 8 من العمودين تمام، ما بين كل عمودين واللي بعدهم 4 سلاسل، وقبل أول عمودين في 4 سلاسل، وبعد آخر عمودين اللي هما رقم 8 في 4 سلاسل. هيبدأ معانا التكرار. هتبصي كده هتلاقي العلامة كده خلاص نهينا الجزء البيضاوي. هنبدأ في الجنب التاني اللي بدايته الجزء المستقيم، فهتشتغلي كده عمود 3 سلاسل
وتسيبي العمود وتشتغلي على العمود التالت عمود، وتكرري بقى 4 سلاسل، 1 2 3 4، وتبدأ معاكي الغرزة وبتكرري كده نفس اللي اشتغلناه في الجنب الأول هو في الجنب التاني، وهنيجي نقفل السطر مع بعض. آخر السطر السادس بعد ما كررتي اللي اشتغلناه في الجنب الأول هو في الجنب التاني، واشتغلتي العمودين رقم 8 والأربع سلاسل، بتقفلي بمنطلقة على تاني سلسلة من سلاسل الارتفاع، وبيبقى بقى عندك بعدها 3 سلاسل اللي هما الفرق ما بين العمود واللي بعده. تمام، ده كده كان عندنا بداية التكرار. تاخدي بالك كده عشان العلامة بتنزل لتحت. هنشتغل دلوقتي السطر السابع. بدايته هترتفعي سلسلتين باعتبارهم عمود اشتغلناه على العمود، وبعدهم 3 سلاسل، 1 2 3. على العمود بتشتغلي عمود، فكده بداية الجزء المستقيم كانت عمود 3 سلاسل عمود، يعني زي السطر اللي تحت. هتشتغلي سلسلتين حشو جوه الأربع سلاسل، سلسلتين على العمود عمود، وبعد العمود 3 سلاسل، 1 2 3. على العمود عمود و3 سلاسل، 1 2 3، وعلى العمود عمود. هي دي الغرزة اللي بتتكرر معاكي. بتشتغلي سلسلتين حشو جوه الأربع سلاسل، سلسلتين، وعندنا هنا 3 من العمود ما بين كل عمود واللي بعده سلسلتين، فبتشتغلي على أول عمود منهم عمود، ما بين كل عمود واللي بعده 3 سلاسل، 3 سلاسل، عمود على التاني، 3 سلاسل، عمود على التالت. هي دي الغرزة، عبارة عن سلسلتين حشو سلسلتين و3 من العمود ما بين كل عمود واللي بعده 3 سلاسل. هتكرري كده لحد ما توصلي لنهاية الجزء المستقيم. بيبقى عندك فوق العمود 3 سلاسل عمود عمود 3 سلاسل عمود، وهنيجي نشتغل في الجزء البيضاوي. بعد ما كررتي ووصلتي لآخر الجزء المستقيم اللي هو كان عمود 3 سلاسل عمود زي بدايته كده، عمود 3 سلاسل عمود، هنشتغل في الجزء البيضاوي. فهتشتغلي 4 سلاسل، 1 2 3 4، نفس عدد السلاسل اللي تحت. وهنا بقى هنشتغل على العمود الأول عمود، وبعده سلسلة، وعلى التاني عمود، عمود سلسلة عمود، وبعدين 4 سلاسل، 1 2 3 4. على العمودين اللي بعده اللي هما رقم 2 عمود سلسلة عمود، وبعدهم 4 سلاسل، 1 2 3 4. هتكرري كده في الجزء البيضاوي. على كل عمودين بتشتغلي على العمود الأول منهم عمود وسلسلة وعمود على التاني، وبعدين بتشتغلي ل4 سلاسل، 1 2 3 4. تمام، زي ما انت شايفة كده على كل عمودين بنشتغل عمود على الأول وسلسلة عمود على التاني، وبعدهم 4 سلاسل بيعدوا من فوق السلاسل. هتشتغلي كده لحد ما تشتغلي على 8 عمودين، عمود سلسلة عمود، وبعدهم 4 سلاسل، وهنيجي نكمل. بعد ما كررتي واشتغلتي على كل عمودين عمود سلسلة عمود على التاني، وبعدين 4 سلاسل، هنا عندنا 8 من العمود سلسلة عمود، 1 2 3 4 5 6 7 8، وعندنا 9 من الأربع سلاسل، 1 2 3 4 5 6 7 8 9. تمام، زي نفس العدد اللي تحت اللي هي العدد السلاسل، بس زاد معانا عدد الغرز. هتشتغلي بعد كده التكرار، وصلنا اهو للعلامة. تمام، هتبدأي بقى التكرار من أول ما بدأنا السطر، يعني من أول الجزء المستقيم. فهتشتغلي على العمود عمود 3 سلاسل، عمود على عمود، سلسلتين حشو جوه السلاسل، سلسلتين، وبتكرري كده بنفس الطريقة من أول العمود 3 سلاسل عمود لحد ما توصلي لحد الآخر الجزء البيضاوي، يعني لحد آخر السطر، وهنيجي نقفل السطر مع بعض. آخر السطر السابع بعد ما اشتغلتي ال4 سلاسل بتقفلي بمنزلقة على تاني سلسلة من سلاسل الارتفاع. السطر الثامن بدايته بترتفعي سلسلتين، 1
2 وبتشتغلي بعدهم سلسلة. هتدخلي جوه ال3 سلاسل تشتغلي عمود، سلسلة، وعلى العمود بتشتغلي عمود. فكده عندنا 3 من العمود، بعتبر من السلسلتين عمود، وعندنا 2 من السلسلة. بعدهم 4 سلاسل، 1 2 3 4. تشتغلي على العمود عمود، سلسلة، جوه ال3 سلاسل عمود، وسلسلة، على العمود عمود، سلسلة، جوه ال3 سلاسل عمود، وسلسلة، وعلى العمود عمود. فكده عندنا 5 من العمود، ما بين كل عمود واللي بعده سلسلة. الغرزة عبارة عن 4 سلاسل، 5 من العمود، ما بين كل عمود واللي بعده سلسلة. بتكرري، بتشتغلي 4 سلاسل، 1 2 3 4، وتشتغلي على العمود عمود، وبعده سلسلة، جوه السلاسل عمود، وده كده التاني، وسلسلة، على العمود عمود، كده 3، وسلسلة، جوه السلاسل عمود، كده 4، وسلسلة، وعلى العمود بتشتغلي عمود. فكده بقى عندنا 5 من العمود، ما بين كل عمود واللي بعده سلسلة. بتكرري الجزء ده كده لحد ما توصلي لآخر الجزء المستقيم. هيبقى عندك عمود سلسلة عمود سلسلة عمود، وهنيجي نكمل. بعد ما كررتي ووصلتي لآخر الجزء المستقيم، بقى عندك 3 من العمود، ما بين كل عمود واللي بعده سلسلة. وبعد كده هنبدأ في الجزء البيضاوي، فهتشتغلي 4 سلاسل، 1 2 3 4. وعندنا هنا عمود سلسلة عمود، هنشتغل على العمود عمود، وبعده سلسلتين، 1 2، وعلى العمود التاني بتشتغلي عمود. فهنا بقى عندنا 4 سلاسل، عمود سلسلتين عمود. هنكرر 4 سلاسل، 1 2 3 4، وبتشتغلي عمود، على العمود سلسلتين عمود على عمود. 4 سلاسل، 1 2 3 4، على العمود عمود، فوق السلسلة سلسلتين، وعلى العمود عمود. هو ده الجزء اللي بيكرر معاكي في الجزء البيضاوي. تمام، هتكرري كده، بتشتغلي 4 سلاسل، عمود سلسلتين عمود، لحد ما توصلي ان انت تشتغلي على اخر عمود سلسلة عمود اللي هم رقم 8، وبعدين بتشتغلي ال4 سلاسل. بعد ما كررتي كده بقى عندنا 8 من العمود سلسلتين عمود، 4 سلاسل، 1 2 3 4 5 6 7 8. بعد العمود سلسلتين عمود رقم 8 اشتغلتي ال4 سلاسل. كده هتلاقي العلامة عندك. هنبدأ بقى التكرار اللي هو هنكرر اللي اشتغلناه في الجنب الأول هو في الجنب التاني، من بداية السطر لحد العلامة، يعني من عند العلامة الأولى لحد العلامة التانية. هتبدأي بقى تكرري، فهتشتغلي كده بداية الجزء المستقيم، عمود على عمود، وسلسلة، عمود جوه السلاسل، وسلسلة، وعمود على عمود، و4 سلاسل، 1 2 3 4، وبيبقى عندك 5 من العمود، ما بين كل عمود واللي بعده سلسلة. هتكرري كده من أول السطر لحد ما وصلنا للعلامة. تمام، يعني هتكرري الجزء المستقيم والجزء البيضاوي. آخر السطر الثامن، بعد ما كررتي اللي اشتغلناه في الجنب الأول هو في الجنب التاني، واشتغلتي آخر 4 سلاسل، بتقفلي بمنزلقة على تاني سلسلة، وبيبقى باقي عندك بعدها سلسلة، اللي هي الفرق ما بين العمود والعمود اللي بعده. السطر التاسع بدايته بترتفعي سلسلتين، 1 2، وهتشتغلي جوه السلسلة عمود، على العمود عمود، جوه السلسلة عمود، على العمود عمود، باعتبار كده ان السلسلتين دول اول عمود، فكده بقى عندنا 5 أعمدة. هتشتغلي بعد كده سلسلتين حشو، سلسلتين، وعلى العمود بتشتغلي عمود، جوه السلسلة كده 2، على عمود عمود كده 3 4 5 6 7 8 9. كده اشتغلنا على كل عمود عمود، وجوه كل سلسلة عمود، فبقى عندنا 9 أعمدة. هي دي الغرزة اللي بتتكرر معاكي.
بتكرري بإنك بتشتغلي سلسلتين حشو جوه ال4 سلاسل، سلسلتين وبتشتغلي على كل عمود من ال5 عمود وجوه كل سلسلة من ال4 عمود، فبيبقى عندك 9 أعمدة. 1 2 3 4 5 6 7 8 9. هتكرري الجزء ده كده لحد ما توصلي لآخر الجزء المستقيم. هيبقى عندك على ال3 أعمدة اللي ما بين كل عمود واللي بعده سلسلة عندك 5 أعمدة. تمام، هتشتغلي كده ال5 أعمدة ونيجي نكمل. بعد ما كررتي وصلتي لآخر الجزء المستقيم بقى عندك في آخره 5 أعمدة زي ما كان في أوله 5 أعمدة. هنبدأ في الجزء البيضاوي، هتشتغلي 4 سلاسل. 1 2 3 4 وعلى العمود بتشتغلي عمود، سلسلتين يعدوا من فوق السلسلتين وعلى العمود عمود، يعني نفس السطر اللي تحت. عندنا 4 سلاسل، عمود، سلسلتين، عمود. هتشتغلي بعد كده 4 سلاسل. 1 2 3 4 على العمود بتشتغلي عمود، سلسلتين، وعلى العمود عمود، وبتكرري 4 سلاسل. 1 2 3 4 على العمود بتشتغلي عمود، بعد العمود سلسلتين، وعلى العمود عمود. هتكرري كده 4 سلاسل، عمود على العمود، سلسلتين، عمود على العمود، لحد ما توصلي لآخر الجزء البيضاوي. هتشتغلي كده آخر 8 من العمود، سلسلتين، عمود، وبعدهم 4 سلاسل، وهيبدأ بقى معانا التكرار بعد كده. ده كده الشكل بعد ما كررتي الجزء. اتكرر 8 مرات، وبعد آخر جزء اشتغلنا ال4 سلاسل. هيبدأ بقى معانا التكرار. فهتشتغلي 5 أعمدة، على العمود عمود، جوه السلسلة عمود، على العمود عمود، جوه السلسلة عمود، وعلى العمود عمود. وبتكرري بقى زي اللي اشتغلناه في الجنب الأول، يعني زي ما بدأنا من أول السطر لحد ما وصلنا لآخر الجزء البيضاوي. هتكرري كده ونرجع نكمل. آخر السطر التاسع بعد ما كررتي واشتغلتي آخر 4 سلاسل بتقفلي بمنزلقة على تاني سلسلة من سلاسل الارتفاع. السطر العاشر بدايته بترتفعي سلسلتين. 1 2 وبتشتغلي سلسلة. كده اشتغلنا عمود، سلسلة، هتسيبي عمود وتشتغلي على اللي بعده عمود، سلسلة، وتسيبي عمود وتشتغلي على اللي بعده عمود. ده كده بداية الجنب الأول، يعني الجزء اللي هيتكرر معاكي، الجنب اللي هيتكرر معاكي ده بدايته من أول اللي عليه معايا. تمام، عبارة عن عمود، سلسلة، عمود، سلسلة، عمود، 3 من العمود و2 من السلسلة، سلسلتين، وبتشتغلي على غرزة الحشو وغرزة حشو، سلسلتين، وهنا عندنا 9 أعمدة. تشتغلي على أول عمود عمود وسلسلة، تسيبي عمود وتشتغلي على اللي بعده عمود وسلسلة، تسيبي عمود وتشتغلي على اللي بعده عمود وسلسلة، تسيبي عمود وتشتغلي على اللي بعده عمود وسلسلة، وبتسيبي العمود وتشتغلي على آخر عمود سلسلة. فكده عندنا 5 من العمود، 1 2 3 4 5 و4 من السلسلة. الجزء عبارة عن سلسلتين، حشو على الحشو، سلسلتين، 5 من العمود، ما بين كل عمود واللي بعده سلسلة. وهو ده الجزء اللي بيتكرر معاكي، سلسلتين، غرزة حشو على غرزة الحشو، سلسلتين، وبتشتغلي كده على 9 أعمدة. على أول عمود عمود وسلسلة، تسيبي عمود وتشتغلي على العمود اللي بعده، تاني عمود وسلسلة، تسيبي عمود وتشتغلي على اللي بعده، تالت عمود وسلسلة، وتسيبي عمود وتشتغلي على اللي بعده. كده الرابع سلسلة، تسيبي عمود وتشتغلي على آخر عمود عمود. فكده بقى عندنا 5 أعمدة. وتبتدي بقى تكرري من أول السلسلتين، حشو على الحشو، سلسلتين، لحد العمود. هتكرري كده لحد ما توصلي لآخر الجزء المستقيم. هيبقى عندك عمود، سلسلة، عمود، سلسلة، عمود. هتكرري كده ونرجع نكمل.
بعد ما كررتي ووصلتي لآخر الجزء المستقيم بقى عندك عمود سلسلة عمود سلسلة عمود. هنشتغل دلوقتي في الجزء البيضاوي. الجزء البيضاوي هنا شكله هيختلف. تمام، هتشتغلي في الأول 5 سلاسل، 1 2 3 4 5، وبتدخلي جوه ال4 سلاسل تشتغلي غرزة حشو. 5 سلاسل، 1 2 3 4 5، وهنا على العمود سلسلتين عمود هنشتغل غرزة كلاستر من 5 أعمدة والعمود فيها بلف. وطريقتها إنك بتشتغلي عمود على أول عمود تاخدي منه لفتين وتسيبي لفة. جوه السلسلتين هتشتغلي 3 أعمدة، 1 وتسيبي منه لفة، 2 وتسيبي منه لفة، 3 وتسيبي منه لفة. فكده اشتغلنا 4 أعمدة. على العمود بتشتغلي العمود الخامس تاخدي منه لفتين وتسيبي لفة. هنا عندك 6 لفات، ال5 لفات بتوع غرزة الكلاستر واللفة الأساسية بتاخديهم مع بعض كده كلهم بسحبة واحدة. كده قفلنا غرزة الكلاستر. بعدها بتشتغلي 5 سلاسل، 1 2 3 4 5. جوه ال4 سلاسل بتشتغلي غرزة حشو. 5 سلاسل، 1 2 3 4 5، وبنشتغل غرزة الكلاستر. بنشتغل على أول عمود عمود ناخد منه لفتين ونسيب لفة، وجوه السلسلتين بتشتغلي 3 أعمدة بتاخدي من كل عمود لفتين وتسيبي لفة. فكده ده تاني عمود، تالت عمود، رابع عمود. اشتغلنا على العمود عمود و3 جوه السلسلتين. على العمود بتشتغلي العمود الخامس تاخدي منه لفتين وتسيبي لفة، وبعدين بتاخدي اللفات كلها مع بعض بسحبة واحدة. ويبدأ بقى معاكي التكرار. أنا هشتغلها معاكي مرة وانتي بتكرريها هي لحد نهاية الجزء البيضاوي. بتشتغلي 5 سلاسل، 1 2 3 4 5، غرزة حشو جوه ال4 سلاسل. 1 2 3 4 5، غرزة كلاستر من 5 أعمدة. أول عمود على العمود تسيبي منه لفة، 3 أعمدة جوه السلسلتين بتشتغلي 3 أعمدة وبتسيبي من كل عمود لفة. العمود الخامس بتشتغليه على العمود، وبعد كده بتاخدي اللفات كلهم مع بعض بسحبة واحدة، وبتشتغلي بقى 5 سلاسل حشو، 5 سلاسل وبتكرري 1 2 3 4 5 حشو، 1 2 3 4 5. يبقى الجزء اللي بيتكرر معاكي عبارة عن غرزة كلاستر، 5 سلاسل حشو، 5 سلاسل. هتكرري كده لحد ما توصلي لآخر 4 سلاسل بتشتغلي جواهم 5 سلاسل حشو، 5 سلاسل، وهيبدأ بقى معانا التكرار. بعد ما كررتي بقى هنا عندنا 8 من غرزة الكلاستر، 1 2 3 4 5 6 7 8، وعندنا 9 من ال5 سلاسل حشو، 5 سلاسل. ده كده الشكل عندنا. كده وصلنا للعلامة. تمام، فهنبدأ التكرار. هنبدأ اللي اشتغلناه في الجنب الأول من بداية السطر هتشتغليه كده من أول ما هشتغل معاكي دلوقتي. فوق العلامة كده هيبدأ معاكي الجزء المستقيم، فهتشتغلي عمود سلسلة وتسيبي عمود، وعلى اللي بعده تشتغلي عمود وسلسلة وتسيبي عمود، وعلى اللي بعده تشتغلي عمود. وبتكرري بقى من أول ما بدأنا السطر، يعني من أول الجنب الأول لحد ما وصلنا لحد ال5 سلاسل حشو، 5 سلاسل اللي بعد 8 غرزة كلاستر. هتكرري كده ونيجي نكمل. آخر السطر العاشر بعد ما كررتي واشتغلتي آخر 5 سلاسل حشو، 5 سلاسل، بتقفلي بمنزلقة على تاني سلسلة، وبيبقى باقي عندك بعدها سلسلة. السطر ال11 بدايته هترتفعي السلسلتين 1 2، وتشتغلي بعدهم 3 سلاسل 1 2 3، وبتسيبي العمود، وعلى العمود اللي بعده يعني آخر عمود اهو 1 2 على التالت تشتغلي عمود. بعد العمود بتشتغلي 4 سلاسل 1 2 3 4. احنا كده يعتبر اشتغلنا عمود 3 سلاسل عمود. بعد ال4 سلاسل بتشتغلي على العمود عمود 3 سلاسل وتسيبي عمود، وتشتغلي على اللي بعده عمود
3 سلاسل وتسيبي عمود، والعدد اللي بعده تشتغلي عمود. كده عندنا 3 من العمود و3 من و2 من ال3 سلاسل. هي دي الغرزة اللي بتتكرر معاكي 4 سلاسل عمود، 3 سلاسل عمود، 3 سلاسل عمود زي تحت كده. هتشتغلي 4 سلاسل، 1 2 3 4 عمود على العمود، 3 سلاسل، تسيبي عمود وتشتغلي على اللي بعده عمود، 3 سلاسل وتسيبي عمود وتشتغلي على اللي بعده عمود. فكده الغرزة بقت عبارة عن 4 سلاسل عمود، 3 سلاسل عمود، 3 سلاسل عمود. هتكرري كده لحد ما توصلي لحد آخر الجزء المستقيم، هيبقى عندك عمود، 3 سلاسل عمود. بعد ما كررتي وصلتي لآخر الجزء المستقيم بقى عندك عمود، 3 سلاسل عمود. هنبدأ في الجزء البيضاوي، فهتشتغلي هنا 13 سلسلة، 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13. بعد ال13 سلسلة هنشتغل غرزة كلاستر من عمودين. أول عمود منها جوه ال5 سلاسل اللي قبل غرزة الكلاستر، بتشتغلي العمود تاخدي منه لفتين وتسيبي لفة، وتاني عمود تحت ال5 سلاسل اللي بعد غرزة الكلاستر، بتشتغلي العمود تاخدي منه لفتين وتسيبي لفة. عندك 3 لفات، بتاخدي 3 لفات مع بعض كده بسحبة واحدة. بعد غرزة الكلاستر بتشتغلي 13 سلسلة، 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13. ونشتغل غرزة الكلاستر اللي بعدها فوق غرزة الكلاستر. بتدخلي كده تحت ال5 سلاسل اللي قبل غرزة الكلاستر، تشتغلي العمود تاخدي منه لفتين وتسيبي لفة، وبعدين بتخشي جوه تنزلي تحت السلاسل اللي بعد غرزة الكلاستر، تشتغلي العمود التاني تاخدي منه لفتين وتسيبي لفة، وتاخدي ال3 لفات مع بعض كده. قفلنا غرزة الكلاستر. بعدها بتشتغلي 13 سلسلة، 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13. هو ده اللي بيتكرر معاكي، غرزة كلاستر من عمودين، أول عمود منها تحت السلاسل اللي قبل غرزة الكلاستر، وتاني عمود تحت السلاسل اللي بعد غرزة الكلاستر، تقفليها وتشتغلي 13 سلسلة. هتكرري كده لحد ما توصلي ان انتي تشتغلي تحت اخر غرزة كلاستر، وبعدها بتشتغلي 13 سلسلة. بعد ما كررتي الجزء البيضاوي تمام، احنا كده بعد ما كررنا الغرزة كده بقى عندنا 8 من غرزة الكلاستر، 1 2 3 4 5 6 7 8، وعندنا 9 من 13 سلسلة، 1 2 3 4 5 6 7 8 9. تمام كده وصلنا لنهاية الجنب الأول اللي هو كان آخر الجزء البيضاوي. فهنبدأ بقى التكرار. عندنا العلامة اهو، هتبصي على العلامة وتبدأي تكرري من أول ما بدأنا من أول السطر. هتشتغلي على العمود عمود، 3 سلاسل وتسيبي العمود وتشتغلي على العمود اللي بعده عمود، وتكرري بقى زي ما اشتغلنا كده من أول ما اشتغلنا بداية السطر لحد ما وصلنا لآخر الجزء البيضاوي. هتكرري كده ونرجع نكمل مع بعض. آخر السطر 11 بعد ما كررتي واشتغلتي آخر 13 سلسلة، بتقفلي بمنزلقة على تاني سلسلة من سلاسل الارتفاع. أنا بكده وصلت معاكي لنهاية الجزء الأول من المفرش. إن شاء الله هنتقابل قريب في الجزء التاني، ولما ننزل الجزء التاني هحطلك لينك الفيديو بتاعه في صندوق الوصف وفي تعليق مثبت للفيديو ده. ودلوقتي هسيبكم في رعاية الله لحد ما نتقابل، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.